السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الزوائد القولونية. الزوائد القولونية دي عادة بتبقى موجودة في القولون وفي المستقيم، وهي عبارة عن زي أورام حميدة بتظهر في بطانة القولون أو المستقيم، ودي من عدة مليمترات لعدة سنتيمترات الحجم بتاعها. وطبعا دي في معظم الأحوال ما بتعملش أي أعراض، لكن في أحوال نادرة بنلاقي إن هي بتؤدي إلى أعراض. إيه هي الأعراض بتاعتها؟ في بعض الأحيان بيحصل ألم في البطن، وفي بعض الأحيان بيحصل إسهال أو إمساك أكتر من أسبوع، وفي بعض الأحيان بيظهر ظهور دم في البراز، وفي بعض الأحيان لو الزوائد القولونية دي كانت كبيرة شوية بيحصل انسداد معوي ويؤدي ده إلى غثيان وقيء. وزي ما اتفقنا احنا بنكتشفها في معظم الأحوال بالمنظار القولوني. طيب بالنسبة لهذه الأورام الحميدة، طبعا احنا ايه اللي بيسببها؟ اللي بيسببها عادة خلل في الجينات. ده بيؤدي إلى إن بتتكاثر الخلايا في القولون، وده بيؤدي إلى زوائد لحمية. وطبعا بتختلف الزوائد اللحمية اللي هي أساسا حميدة من الخبيثة في حاجتين مهمين. أولا، الأورام الحميدة ما بتروحش أماكن بعيدة. ثانيا، ما بتخترقش الأعضاء المجاورة، وده اللي بيميزها عن الأورام السرطانية. النقطة التانية كمان اللي احنا عايزين نقولها، إن في بعض الناس معرضين أكتر إن يحصل خطورة إن تقلب معاهم إلى أورام سرطانية. زي مين؟ زي الناس اللي فوق سن ال50 سنة، أو الناس اللي عندهم سمنة، أو الناس اللي عندها تاريخ عائلي بأورام في القولون، او الناس اللي عندها سرطان في المبيض او سرطان في الرحم. دول معرضين اكتر ان الزوائد القولونية دي تقلب معاهم باورام خبيثة. كذلك الناس اللي عندها كرونز او قولون تقرحي، اللي هي التهابات مزمنة في القولون، في بعض الاحيان برضك هذه الزوائد بتقلب معاهم لاورام سرطانية. كذلك الناس اللي عندها مرض سكري من الدرجة الثانية ويكون غير منضبط، أو الناس اللي عندها اضطرابات في الجينات الوراثية. يعني احنا عندنا متلازمة اسمها لينش أو جاردنر. في بعض المتلازمات الوراثية وبعض العائلات بتظهر عندهم هذه الأورام الحميدة، وبعد كده هو بتقلب فيما بعد لأورام سرطانية. وبالتالي احنا بنبقى عارفين هذه العائلات وبناخد إجراء جراحي، وفي بعض الأحيان بنلجأ إن احنا نشيل القولون خالص، نعمل له استئصال، وبالتالي بيحصل حماية لأعضاء هذه العائلات. طيب بالنسبة للقولون ده، في بعض الناس معرضين برضك ان هم يحصل لهم ان الاورام الحميده دي تقلب لاورام سرطانيه، ان هم المدخنين بشراهه، او الناس اللي بتشرب كحوليات، او الناس اللي هي بتاخد اكلات معتمده على الشحوم الحيوانيه وما بتاكلش خضروات والياف طبيعيه. الناس كمان اللي هي بتاكل حاجات غنية بالدهون. كل الناس دي كلها معرضين ان هم يحصل لهم ان الزوائد الحميدة تقلب معاهم لأورام سرطانية. طب احنا بنشخصها ازاي؟ احنا بنشخصها عن طريق عدة طرق. آه، احنا لو شاكين في ان المريض ده عنده زوائد قولونية، في بعض الاحيان بنلجأ لعمل تحليل براز للدم الخفي، نشوف هل في دم خفي ولا لا. في بعض الاحيان بنعمل منظار قولوني، اللي هو منظار قولوني على المستقيم او الجزء السفلي من القولون.
ده بيبقى في منه لين وفي منه ناشف، المنظار ده. وده بيغطي لي الجزء السفلي من القولون، اسمه سيجمويدوسكوبي. في بعض الأحيان بنلجأ لمنظار قولوني اللي هو الطويل، وده بيبقى مرن، وده أساسا بيكتشف لي كل القولون كله. طبعا المنظار القولوني ده بيساعدني في ان انا اما اخد عينات من هذه الزوائد واحللها، واما لو انا شاكك ان هي تكون فيها اورام سرطانية فانا بكون داخل ومستعد وبعمل نوع من انواع استئصال لهذه الزوائد. طبعا في بعض الاحيان انا بلجأ للاشعة المقطعية على البطن عشان اشوف ايه الاخبار. وفي بعض الاحيان في منظار تخيلي، ده بيكشف لي برضك القولون، وده من ضمن الادوات الحديثة اللي احنا بنلجأ اليها في بعض الاحيان. طيب بالنسبة لحقنة البريم الشرجية دي اساسا احنا بطلنا نستخدمها الا في حالات نادرة. طيب بالنسبة للعلاج، عادة الزوائد القولونية الكبيرة عادة بنشيلها، أو عادة بناخد عينات من الزوائد نعمل عليها فحص للأنسجة بالميكروسكوب عشان نشوف إذا كانت هذه ممكن تتحول إلى أورام سرطانية ولا لأ. طيب إزاي إحنا نمنع حدوث هذه الأورام؟ لازم الأكل بتاعنا يبقى أكل صحي، معتمد على الخضروات والفاكهة، يعني على الألياف الطبيعية. وفي نفس الوقت نكتر من البروكلي، الزبادي، الحليب، الجبنة، البيض، الكبدة، الحاجات اللي هي صحية، السمك. الحاجات دي مفيدة جدا. وفي نفس الوقت لقينا ان بعض العناصر زي السيلينيوم او كالسيوم او فيتامين د كلها مفيدة جدا جدا وبتقلل من حدوث هذه الزوائد القولونية. طيب طبعا احنا بننصح الناس ان هي تبتعد عن التدخين والكحوليات والسمنة، وان هي تلعب المفروض ان هي تلعب رياضة، على اساس ان السمنة ممكن تؤدي من ضمن عوامل الخطر. طيب بالنسبة للزوائد القولونية دهيت، أحب أنوه إن معظم هذه الزوائد غير خطرة ولا تنقلب إلى أورام سرطانية. آه، قليل جدا جدا منها اللي بينقلب إلى أورام سرطانية. وعادة إحنا أساسا لما بنعمل منظار قولوني عادة بنكتشف هذه الزوائد، وطبعا بيحصل استئصال مبكر ليها، وبالتالي عادة ما بيبقاش فيه خطر جامد عشان الناس ما تقلقش لما تتفرج على الفيديو. يعني قليل جدا جدا من هذه الزوائد اللي بتنقلب إلى أورام سرطانية. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.